السلام عليكم ناس تيك توك، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وفي الصحة والعافيه. اليوم غن partager معكم واحد العصير تبداو به الصباح ديالكم بطبيعة الحال مع مكملات DXN الروعة اللي كتنقي لنا الذات وكتعطينا فيتامينات ومعادن وكتعطينا خصائص علاجية للذات ديالنا. اكيد غادي ن partager معكم هاد ال détox او هاد العصير الزوين تبداو به الصباح ديالكم. كان نحتاجو الخيزو، يعني جوج خيزوات ولا جوج جزرات. عندنا هنا فرومبواز ولا fraise، يعني اللي بغيتو ديروه نتوما. انا عندي هنا متوفر فرومبواز. ديروا هنا الباربه حبه ولا نص حبه، يعني على حساب ال quantité، على حساب الناس اللي عندكم، يعني على حساب اللي بغا يستهلك العصير. هنايا حبه اللي درت انا ديال الباربه خضرة ماشي مسلوقة كما كتشوفوا معايا هنا، خضرة ماشي مسلوقة betterave. وعندنا كذلك التفاح. التفاح ديروا من الاحسن يكون اخضر، انا متوفر عندي الاحمر. وكذلك كنحتاجوا الليمون. هنا عندي navet هو هذا. كيفاش غنقول لكم، انا قشرت وحيدت ليه القشرة وغنستعملو هكا. حيدت ليه الا كانوا فيه العظيمات هكا حيدوهم، الا كانت شي حاجة حيدوها. واستعملت القلب ديالو حتى هو ما رمش، لانه حتى هو غني فيتامين C، هو منه فيه ما نرميوش باش يعطينا ديك النكهة ال concentrée ديال الليمون. واكيد مع هذا العصير غادي نديرو الماء. من الاحسن كما تنقول لكم الماء يكون حي، يا اما في الطين يا اما في الزجاج، يكون ضال في الزاج تقريبا 5 السوايع. وغادي نضيفوا لهذا العصير، يا اما نضيفوا ليه، حنا عندنا le choix، يا اما نديروا ليه الفتر الريشي نص معلقه اولا معلقه كبيرة. فتر الريشي هو ملك الاعشاب، دخلوا لجوجل وديروا عليه ابحاث باش تعرفوا اكثر علاش نهضر لكم، ديال شركة DXN النقي. عندنا هنا يمكن لنا نضيفوا العصير كذلك سبيرولينا الغنية بالفيتامينات والمعادن والبروتين الطبيعي النباتي ومضادات الاكسدة. كذلك يمكننا نديروا عصير ديال الروسيل اللي من زهره الكركديه، العصاره والمركز ديال عصارة زهره الكركديه عفوا. وكذلك عندنا عصير النوني من فاكهة النوني المركز الغنية بالانزيمات ومضادات الاكسدة والمعادن والفيتامينات. هادشي كله تبارك الله ما شاء الله الا زدتوا على هاد الفواكه وهاد الخير هذا، يعني تنقية واستفادة، وغادي تبدل لكم اللون ديال البشرة، ال qualité ديال البشرة ديالكم وديال الشعر ديالكم. اكيد ديروا صوره قبل وبعد، استهلكوا هاد العصير هذا، استهلكوه 3 مرات حتى 2 مرات في الاسبوع نتوما وليداتكم، ما خاسرين حتى شي حاجة، كلشي قدامكم، كلشي طبيعي ما شاء الله. غنديروا هادشي كله هنايا ان شاء الله في الخلاط. وغادي يمكن لكم تحليوه باي حاجة، سواء تمر ولا زبيب ولا هذا كما قلت لكم عصير الروسيل ديال زهره الكركديه، غني جدا بمضادات الاكسدة والفيتامينات والمعادن اللي كيحتاجها الجسم. اكيد وحتى هو راه حلو، يعني يمكن لكم تحليو به العصير بوحدو بلا ما ديروا شي اضافه اخرى. القلب ما ننساوش. اذا غنضيفوا الماء، ما نكبوش الماء حتى الفوق باش ما يفيضش لينا، نخليه النص ونطحنو، نعاودو نضيفو الماء على حسب الاختيارية اللي بغينا، ولا يعني بغيناه مطلوق ولا بغيناه خاتر. والسبيرولينا كذلك نضيفوها. هانتوما كما كتشوفوا العصير كي جا، ما شهيتكم فيه، حلاوة هي هذيك، كلشي هو هذاك. بصحتي وراحتي بصحتكم، نتمنى انكم تجربوه وتردوا عليا.